عاجلاً أم آجلاً تضطر النساء لإجراء اختبار الحمل. ردود أفعالهن تختلف تماماً حتى لو حصلنا على نفس النتيجة، لكن الصراخ أحد الآثار الجانبية الشائعة. بشكل عام تنقسم الحوامل إلى طيبات وشريرات. مرأتان حاملتان وشهيتان مفتوحتان. يبدو لذيذاً. يشتهي الجنين الطماطم. طيبة. هل هذه الكيكة جيدة؟ آمل أنها حلوة بما يكفي. كلا، إنها مقززة. أبعدي هذا الطبق عني. أنا آسفة جداً. من طلب هذا البرجر؟ هذا أفضل بكثير. مهلاً، تعالي. قلت مايونيز وخردل وخس ومخلل. حسناً، دقيقة واحدة. سيعجبك هذا. هل تريدين خليطاً من المالح والحلو؟ تحققت أمنيتك. سأضع الكثير. هكذا حان دور الكريمة المخفوقة. أظن أنك تريدين الكثير منها، صحيح؟ ما أجمل هذا المنظر. لا يبدو سيئاً. ورشات الزينة طبعاً. إنه جاهز بالعافية. النادلة عرفت طلبي بالضبط. أهلاً بالنشويات. تعالي إلى بطني، لكن مع القليل من اللحم. أشعر أنه عيد ميلادي. لذيذ. يا سلام، هذا الأكل طيب. لم أشعر بمثل هذه السعادة في حياتي. ألا تتفقين معي يا بيلا؟ أظن أن الشهية انسدت. يا إلهي، الفوضى تعم الغرفة. التنظيف يتعبني كثيراً. سيكون هذا صعباً. ربما من هذه الزاوية. بيلا، عدت للمنزل. نظفت المنزل لك يا عزيزي. لا تقل كلمة أخرى. أعلم أن يومك كان شاقاً. الكثير من التوتر. اجلس واحتسي بعض القهوة. أنت تدللينني. لدي أفضل زوجة في العالم. نحن ثنائي مثالي. أنا أتضور جوعاً. لا أريد أن آكلها. لا يمكنني الانحناء لالتقاطها. يا إلهي. عزيزي، ما الأمر؟ أوقعت رقاقة بطاطا وبعض الجوارب. حسناً. التقط كل شيء يا عزيزي. الأرضية في حالة فوضى. سأريح قدمي عليه. واصل. الحمل صعب على الوالدين. تحدث عن نفسك فقط. يا سلام، مقعد شاغر. هل أنت بخير يا طفلي؟ هل يمكنني؟ ربما ستحسين بركلته. واو، إنه كبير الآن مثل السحر. واو، هل يمكنني؟ شكراً. مرحباً يا صغير. كما يقال، الصحبة حلوة. طالما أني سأظل جالسة. سأفتقد أصابعي. الحال من بعضه. سيعلمكما هذا عدم لمس بطن امرأة حامل. على الأقل استأذنا أولاً. هل أنت خائف؟ ألا تريد لمسها مرة أخرى؟ ماذا عنك؟ غريبة أطوار. قوليها مرة أخرى في وجهي. اركضي. غريب أطوار. المقعد بأكمله لي الآن. أجل، أنا وأنت فقط يا صغيري. لا مزيد من الأيدي. هذا ما يأكله الرضع؟ مذهل.
يمكنني تحضير طعامي الصغير بنفسي. من الجيد أن المكونات متوفرة، هذا يكفي. آمل أن يحب الجنين الموز. القليل فقط بدون زيادة. ممتاز. يجب أن تكون حرارة الماء معتدلة. ونعم، مثالية. حان وقت السحر الحقيقي. كل شيء جيد حتى الآن. سأرج الرضاعة الآن. أظن أنه جاهز. يجب أن أتحقق منه أولاً. رائحته زكية. ليس سيئاً. هل أعجبك يا جنيني؟ كم أنا سعيدة. سأكون أماً رائعة. ماذا يأكل الجنين؟ هذا لا يصدق. لكن هل يجب أن أحضره بنفسي؟ لن يكون صعباً فعلاً. لم يرني أي أحد. آمل أن تكون المنضدة نظيفة. ما التالي؟ القليل من الماء. هل هذا يكفي؟ سأخلط المكونات معاً. مقزز. هل أعجبك ذلك يا جنيني؟ يبدو أنه لم يعجبها. لن أجبرك على أكل هذا. لكننا نحب النقانق وأعرف كيفية تحضيرها. إلى الرضاعة. هل هذا المزيج مناسب؟ هذه المكونات جيدة. آمل أن تعجب طفلتي، لكن ينقصه شيء. أجل، أهم مكون، الكولا المنعشة. يمكن لها شرب الكولا، صحيح؟ هذه فكرة رائعة. لن أضع الكثير منها. يبدو شهياً. العشاء جاهز يا حلوة. هذا اللون غريب. هل أعجبك؟ سأكون أماً مثالية. هل أعجبتك هذه القصة؟ طلبي. وصل الطلب يا عزيزي. كان ذلك سريعاً. لا أستطيع الانتظار. آمل أن يكون المقاس صحيحاً. ما أجمل هذا اللباس. إنه جميل وصغير. أنا أعشق طفلتي قبل رؤيتها. أجل، سأحتفظ به بالتأكيد. وسأضيفه إلى مجموعة ملابس صغيرتي. هذه المجموعة تكبر. هذا رائع. شكت المجموعة على الاكتمال. هذا أفضل. حسناً، هيا بنا. حان وقت صنع الملابس للصغيرة. يمكنني القياس بالنظر. على ما أظن سأرسم قطعة الملابس. الأكمام صغيرة. حان وقت الجزئية الممتعة، المقص. هذا ليس صعباً على الإطلاق. الزوايا الصعبة هكذا. هناك خطأ. هذه القطعة هي ما أريد. يمكن للدباسة فعل كل شيء. لا حاجة إلى آلة الخياطة. انتهيت. المقاس صغير جداً. سيناسب صغيرتي تماماً. أي نوع من الحوامل ستكونين؟ ربما كلا النوعين؟ أخبرينا في التعليقات. هل شاهدت هذين المقطعين؟ واشتركي في قناتنا حتى لا تفوتي مستجداتنا.